السلام عليكم. نتمنى تكونوا على خير وبخير. اليوم باذن الله غنشارك معكم واحد المخمرات بنفس العجينه. وحدين نديرو فيهم الزبده والثانيين ندير فيهم الحشوه. نتمنى ان شاء الله باذن الله يعجبوكم. بغيت نقسمهم معكم. بقاو معايا باش تشوفوا المقادير مع طريقه التحضير ديال هاد المخمرات، وتنشكركم بزاف على حسن المتابعه ديالكم، وتنرحب بالناس اللي التحقوا عندي القناه، ونقول لكم شكرا لكم كاملين وتحياتي للجميع. بقاو معايا باش تشوفوا المقادير مع طريقه التحضير. بالنسبه المكونات، عندنا كيلو ديال الفورس رطب، وعندنا نص كيلو ديال الفينو اللي مغربل بالطبع. الخميره الكافيه اللي غادي نعجنوا بها المخمر، زائد الملحه. القياس ديال الملحه ها هو القياس اللي لائمكم واللي تيناسبكم دائما، تيبقى في الذوق ديالكم. الطريقه ديال العجين عاديه، غادي نعجنوا بالماء سخيخن بحكم ان الجو بارد. بغينا نتقاسموا معكم هاد الشهيوه ديال المخمرات عامرين. غنقسموهم، النص نديروه بالزبده والنص غادي نديروه بالحشوه. حشوه اقتصاديه عاديه، ممكن يعني المسائل اللي في الدار كلها موجوده ممكن نستعملوها. دابا غادي نديرو الملحه، وغادي نزيدو واحد الرشيشه ديال الماء، ودرناها فوق الرخامه بحكم ان تبارك الله الرخامه رقيقه غزاله باش ندلكو العجينه مزيان. العجينه خاصها تسدلك، يعني بالنسبه للقصعه بحكم انها صغيره درنا فوق الرخامه، ولكن الرخامه محكوكه مفروكه مغسوله. هذه الاخت ديالي هي اللي تعجن المخمرات، فتيحه تبارك الله على فتيحه وصافي. ايوا قولي شكرا. شكرا يا استاذه، شكرا يا خيتي تنشكر فيك وانت نسيت نخدم نسيت. بالنسبه للمخامر او المخمرات، سواء كانوا بالحشوه عامره او لا بالزبده، ضروري تتسلكوا مزيان، سواء في العجينه اللي كانت عندكم او لا باليد. يعني حنا اللي عندكم مسائل غير قليله تنضطروا ان نديروها بيدينا، وبحكم ان حنا بعضياتنا دابا ماشي مشكل، يعني كل واحد يدير حويجه. كي تبارك الله خصهم يتسلكوا مزيان. تبارك الله على فتيحه وصافي. شكرا يا استاذه، شكرا. راه الرخامه محكوكه مفروكه مغسوله غزاله. عليكم السلام الشريف. كي تشاهدوا انه تبارك الله من بعد ما درنا المليحه دلكتهم مزيان مزيان مزيان. دابا غادي تقسمها العجينه على جوج. كي قلت لكم ان وحده نديروا فيها الزبده مخمر بالزبده، والثانيه غادي نديروها بالحشوه. عطيني ميكات شي بلاستيك ولا شي اللي بغيتي، شويه الزيت. بالنسبه للحشوه كي تشاهدوا درت هنايا جوج بصيلات يعني شلطتهم، درت جوج ديال الجزرات، جوج ديال القرعه، جوج ديال الفليفلات. هنايا المعدنوس قطعته، راه كان عندي الكونجولي حطيته هنايا. غادي ندير التوابل مليحه. الثومه عندي هنايا هكا هاشي، عندي فلفله حمراء، شويه ديال الحار حسب الذوق، شويه ديال الابزار. غادي ندير زويته بلديه. غندير دابا زويته كي تشاهدوا، ما نديرش زيت بزاف، ما نديرش زيت بزاف باش ما تجيوش مزيتين. بالنسبه للحشوه جهدوا شويه عليها البوطه باش ما تطلقش الماء. الفتره اللي تشحر هنايا هاد الحشوه، حنا غادي نصوبوا المخمرات ديال الزبده. كي تشاهدوا قلت لكم جهدوا في البوطه باش دائما الخضره ما تطلقش الماء، والخضره ما تخصهاش تكون نازله بزاف، تتبقى صاينه هكا. دابا انا غير شويه شحرات، غادي نزيد مباشره عليها واحد شويه ديال الكفته. بالنسبه للكفته تتبقى العدد اللي بغيتو، انا درت غير الكفته شويه باش ننسم هاد الخضيره وصافي.
دائما تنسبقوا بالحشوه هي الاولى، عاد يمكننا نعجنوا يعني العجينه ديال المخمرات باش الحشوه تبرد على خاطرها. سبقوا بالحشوه هي الاولى، عاد يمكن لكم ديروا العجينه باش تبرد الحشوه مزيان باش ما تقطع لكمش العجينه. كي تشاهدوا بان الخضره ما تنطيبهاش بزاف، راهي شويه ديال نخليها عاوتاني الزيت باش نعمر بها المخمرات وتيكملوا الطياب يعني في المقله. من بعد ما خمرت العجينه ديال مخمر الزبده، دابا غادي نخدموها قبالتكم. غنخليهم يرتاحوا واحد 5 دقائق باش يساعدوني في الخدمه ديالهم. دابا غادي نبداو الطريقه ديال الشريفه فتيحه. هذه الزبده والزيت، الزيت الروميه، اللي بغى يدير شويه مخلطه بالبلديه والروميه ممكن. هذه هنايا الفينو، تدير هذه الطريقه باش نساعد تترتاح اكثر، ويعني حتى الواحد يسرفيسي يعني تكون الطريقه سريعه. ولكن تبارك الله تيجيو فني. بقاو معنا باش تشوفوا الطريقه حتى التالي. تبارك الله عليك الاخت فتيحه وصافي. لا لا خدك انت منك تنستافدوا استاذه. ونيت مع البرد يصلح لنا غير هادشي، نغيرو شويه عاوتاني. ضروري مخمر والنيويات والرغيفات وهادشي اليومي ضروري. دابا غادي يرتاحوا لنا هادوك واحد 2 دقائق، في نفس الوقت يتصوب هادو ديال الحشوه، بحكم ان فيهم خميره في وقت واحد باش ما يضيعولناش. هادو يديرهم غير اللي بولق ياك انا عمرو هادو ديال البصل ديال الخضر. ممكن ديروا الاحجام نتوما صغيره ممكن. تتلويها بدات تلوى شويه مزيره وهي مرخوفه، لحقاش نديروا الملاوي هما بهذه الطريقه وبلا ما تنخمروهم. ما تيكونش فيهم الخميره. اييه، ولكن هادو تيكون فيهم الخميره وتنخليوهم يخمروا. هادو هما المخامر، وتا المخامر فيهم جوج الانواع. النوع الاول نفس الطريقه فتيحه، ولي محفظه هذا الشيء. الطريقه الاولى كاينه الشكل اللي كنا بدا تهضر عليه تعرفوا حنا، تنديروا الندل تنخليهم يخمروا، والشكل الثاني بلا منديل، يعني تنديروهم هكا تيخمروا عاد تنطيبوهم مباشره يعني
يعني حنا هاد الطريقه تعلمناها من عند الوالده الله يذكرها بالخير. ولكن تبارك الله فتيحه عندها هادشي ديال المليويات وهادشي البلدي عندها رائع. لا بدا من بعد مثلا نلويهم هكا تنخليهم يرتاحوا باش عاد يمكننا نقلبوهم يعني باش يجيو على شكل دوائر هكا باش يرتاحوا. هذه الاولى ارتاحت انا نقلبها هي خليها ترتاح. تنبغيو نتقاسموا معكم المسائل ما تبارك الله راه كلشي تيعرف هاد المسائل. تنبغيو نتقاسموا معكم المسائل ديالنا وما تبارك الله كلشي مبتدئات. لا واخا واحد تيكون تيعرف كلشي تياخذ عند شي والحياه تستمر. كل واحد عنده طريقه خاصه ديالو، كل واحد عنده السر ديالو، البنه ديالو في ديداتو الله يخليهم ليه. ولكن انا تنتقاسم معكم مسائل العاديه بلا يعني بواحد البساطه بحال اللي اي واحد في الدار ديالو تيعيشها، يعني تتقاسمها معكم تنعيشها عادي بلا تكاليف. من بعد ما تشحرات الحشوه خليناها تبرد. بالنسبه وزعتها على حسب القياسات اللي عندي ديال المخمرات. عندي 9 ديال الكريسات، درت 9 ديال القسمات باش يجيني كل يعني الحشوه مقاده في كل حاجه تاخذ القياس ديالها، ما يجينيش شي وحده فيها الحشوه بزاف وحده لا. بسم الله. ارتاحت العجينه كي تشاهدوا، ها هي مرتاحه مزيان. تطلقهم نفس العمليه تتبقى مستمره بها. حاولي ما امكن ما تخويش الوسط. خص الجنيبات اللي ممكن ومن يعني باش ما نعلقش عليك ديري الوسط يكون شويه يبقى عامر، والجناب يمكن لك ترقيهم لقاش هما تيتجمعوا. بالنسبه دائما اي حشوه كنا نعمروها في شي لاباط مثلا ولا شي فطائر، الوسط ما يبقاش رقيق باش ما تطلقناش العجينه وتخرج لنا منها الحشوه. حطوهم يرتاحوا باش كي تشاهدوا تنبقاو مستمرين بنفس الطريقه حتى نكملوا العدد اللي عندنا كامل. درنا الطاجين يسخن مزيان، دابا تنقرصوهم باش نبداو الطياب ان شاء الله. من بعد ما وجدوا نتمنى ان شاء الله باذن الله يعجبوكم.
بغيت نتقاسم معكم المخمرات هادو كيفاش شاهدتوا انا درتهم بحشوه بسيطه عاديه بالمسائل اللي موجوده في الدار، واللي بغى يزيد شي حاجه ستبقى كل ما زيدتي كل ما تيزيد حسن واكثر في اللذه والمذاق. بالنسبه كذلك هادو ديال الزبيدات كذلك جاو فنين، خصوصا دابا الفصل ديال الشتاء والبرد ما تيخص غير هاد المسائل ديال الفطائر هكا مع بريداتي تيجيو هائلين. نتمنى ان شاء الله باذن الله يعجبوكم، ودائما تشكركم بزاف على حسن المتابعه ديالكم، ونتلاقاو باذن الله في وصفه واحده اخرى، وتحياتي للجميع. اشترك في القناة وفعل زر الإشعارات، وأيضا لا تنسى دعمنا بلايك.